يا اللهم لك الحمد يا ربي لك الحمد. نعم منين اختي حياة، الحمد لله عندها يا ربي. يعطيك الرضا يا خيتي. يا خيتي يا خيتي. يا خيتي يعطيك دعوة الخير. اين مدينة خيتي؟ انا من كازا. مشرفين خيتي. دخلتيني الدخلة، مالك خلعتيني؟ لا اختي علاش، غير سمحي لي خيتي الا خلعتك يمكن لي نصولا جا بحالي. سمحي لي خيتي. خلعتيني وانا كنتخلع على سبه. والله تخلعي انت قوي زنقه تخلعي. هي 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 oui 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 حياة انت والله ما تعقلي على حومه. ياك وداير دعوة الخير انت مرضية الوالدين. ياك اخويا. ايوا داكشي اللي كاين اخويا. وانت منين اخويا؟ انا فريد ولد عائلة مدينة ميسور. ميسور؟ اييه. لا والله ما كنتفلى عليك اخيتي. انا ما عرفتش هاد السمية. ميسور بلاد نسور، واللي ما عرفهاش راه مسحور. ايه كمل. ياك ما شارب شي. لا خيتي. كنت شحال شارب شي حاجة ما هياش. لا عاد بلا بالشيطان الرجيم اخيتي. لا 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 حتى من بعد ان شاء الله، ولا هادي ولا كتاب وتصولاجيتي وعطيتي لوغو صيفطتي لي التابعة وهي الاضافة وكذا، وتقدر تشوفي ال profil، تكوني طالعه الدم وتشوفي ال profil وتقولي سبحان الله العظيم، وغادي تقولي سبحان الله داك الانسان كنت لعبت معاه وشوف شنو قلت له كذا، وهادي شارب غادي تقولي اش داني كذا وهادي، ولا اله الا الله محمد رسول الله. كازا، الرباط، سيدي علال البحراوي، خميسات، تيفلت، خميسات، مكناس، بوفكران، الحاجب، إفران، برشمة ديوغو، بولمان، النجيل، ميسور، عمالة إقليم بولمان، جهة فاس مكناس. أيه كاينة. أيه إلا عرفتي شي حاجة ها وجهي وجهك.